جسيم تعال نعمل طبخه لهالمتابعين الطيبين. اذا بتعملوا هي الطبخة اللي انا عم بعملها هلا بنفس الطريقة وبنفس ال system، علي الحلال لتاخذوا طبخه على كيف كيفكم. عدي هون فوفو بجنبي انت وابو جاسم. اول شيء شو بنحط؟ زيت نباتي كل هالكاسه هي، ولا تقولوا انه الكاسه كثير، هلا بتشوفوا بالتفصيل وحده وحده. وحلاوتها الطبخة انه بكل بهالطنجره هي كل شيء بدك تعمله بهي الطنجره، فستق او لوز او مكسرات او صنوبر اللي بدك اياه. بس صاروا هيك شقر فورا بتشيلهم، ما بتخليهم يصيروا سود لانه هن لحالهم رح يغمقوا اكثر. ماشي؟ ماشي. بتشيلهم هيك بتصفيهم. بسم الله الرحمن الرحيم. بهالطريقة هي تحطهم على طرف، لون الشقر مثل الذهب. والحركة الثانية؟ الحركة الثانية ابو جاسم بنفس الزيتات هي لحمه مدهنه، لحمه خروف مدهنه، بدنا ننزلها هون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا سلام. هاي بنشيلها، بنستخدم المعلقة الخشب. بسم الله الرحمن الرحيم. شايف هيك؟ ها بس تغيرت معنا لون اللحمة، بدنا نحط ملح بس للحمه هي، ملح شوية ملح هيك، وبهار فقط للحمه هي اللي حاطينها. بسم الله. هذا فلفل اسود طبعا، شايفين؟ ننزل شوي هيك كمان، كمان نتفه. تمام. بسم الله. واحلى كاسه شاي لابو يحيى. لك على راسي يا ابو جاسم، من ايدين ما نعدمها ان شاء الله. ابو جاسم، ابو جاسم عم تتعلم ولا لا؟ تستاهل يعني، هيك طبخه بدها هيك عم تتعلم ولا لا؟ ايه اكيد. ايوه بعد فترة بدي اقول لك شلون طبخنا هي الطبخة، بدك تقول لي. ماشي؟ اكيد. بسم الله. عين صوت الاذان علي الحلال بيسوى العمر كله والله. اسمعوا، هي نعمه، هي هي نعمه من عند رب العالمين. الله اكبر الله اكبر. لا اله الا الله. من بعد ما استوت اللحمة كمان بدنا نشيلها على طرف هيك ونحطها على طرف ونصفيها. بسم الله. كانت لك خبزه يا يحيى. والله انا ليش ما عم فكر بالموضوع. ايوه انتم بس على الاكل مو. بسم الله الرحمن الرحيم. خوتوني هالولاد، خوتوني رايحين جاي من وراي. bye bye، الله معكم، يلا مع السلامة. عن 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 bye bye bye. بننزل البزاليا فوق الزيت نفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. جوعان عم استنى. شايفين؟ بنحرك البزاليا، هاي البزاليا ما بدها وقتها، يعني شي دقيقتين بتكون خالصة. بنحط ملح وبهار للبزاليا بس، مثل ما حطينا للحمة، شوية ملح هيك، وهي فلفل اسود. بسم الله الرحمن الرحيم، شي معلقة صغيرة وبس. هيك استوت معنا البزاليا. بسم الله الرحمن الرحيم. هني عن اختر bye. هلا بنشيلها كمان على طرف نفس الطريقة. بسم الله. شايفين على اللون بزاليا ما احلاه؟ اللون لحاله بيحكي. اي والله. أنا عندي هون رز مصري منقوع ومغسول، ولكن عندي تلتين رز مصري وتلت رز طويل، حبة طويلة بسمتي. طيب المعيار اللي عيرت فيه انا نفسه بدي احط، بسم الله الرحمن الرحيم، معيار ونص مي. بسم الله بنزل المي. فهمتوا علي؟ يعني حطيت كاسة رز بحط كاسة ونص مي تقريبا بالمعيار اللي انت عم تعير فيه. بسم الله. بدنا نحط ملح، ملح حسب يعني قديش انت بتشوف لازم تحط، بتحط ملح وبهار حسب الرغبة. في ناس بتحط وفي ناس لا، لانه اكلتنا فيها لحمة، بس هي بتعطي نكهة وبتعطي هيك يعني ماسية. انا راح احط 5، ليش؟ لانه انا عندي تقريبا 2.5 كيلو رز. اللهم صل على سيدنا محمد. وبدي نزل تقريبا سمنة، سمنة تقريبا شيء 4 معالق طعام. و comment جميل. Comment جميل. هي اللحمة أنا رح نزل منها تقريبا معلقة، شايفينها هي قديش؟ تقريبا هي وحدة وشوي بقلبها هون. في ناس بتحط هي الأغراض من بعد ما ينشف المي شوي عن الرز، أنا لا رح أحطهم هلا مشان يختلطوا بقلب الرز. كمان رح أحط شوي هيك، بسم الله الرحمن الرحيم، 2، وهي كمان 3. نعمل لهم تحريكة ليغلي المي بننزل الرز. غلت معنا المي بدنا ننزل الرز. ابو جاسم هلا انا اذا قلت لك اطبخ لنا الطبخة بتعرف؟ انت بس قل لي اول شغله شو هي حطيناها. خالص، بس قل لي اول شغله شو هي حطينا خالص. لا بس علمني شو اول خلص شغله. خلص خلص ما في داعي ابو جاسم، ريح لي ضميرك. اهم شيء ما تخلي ولا رزه هون. ها شايفين المي لحالها تلقائيا بالعيار اجت معي تقريبا سنتي ونص او 2 سنتي فوق الرز. هلا بنغطيها بس تغلي، بنخفف عليها شوي، بنخفف النار يعني. هيك صارت معنا جاهزة. بسم الله الرحمن الرحيم. شايفين؟ يا سلام. خلينا نسكبها ونجهزها ونزينها على طريقتي. باسم الشافي باسم المعافي، ما شاء الله. وكان بسم الله بنرش اللحمات اللي حمسناهم اول شيء. بازاليا ما شاء الله، شايفين لون البازاليا لسه اخضر مثل ما هو. شيء بشهي. اي والله. شيء من المكسرات عندك؟ يا غالي بتدلل لي حالك. انا جاهزة، شوفوا لي هالموديل، بسم الله ما شاء الله. علي الحلال يتقدم الملوك. والله بتتقدم لملوك. هذا عشاي انا وابو جاسم ويحيى اليوم والعيلة كلياتها، وان شاء الله الف صحة. اذا وصلت لهون حط لي like، ها الله يسعد لي قلبك، و comment جميل، وصلي على النبي، وكل شيء بيكتب يا رب بالكومنتات اعملوا له اضافه. بسم الله.